ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين. وكان الله بكل شيء عليما. سبحان الله. اذكروا الله اذكروا الله اذكروا سبحان الله. ما شاء الله. هو الذي يصلي عليكم هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى النور. سبحان الله.
وكان بالمؤمنين رحيما تحيتهم يوم يلقونه السلام تحيتهم يوم يلقونه سلام وأعد لهم أجرا كريما يا إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى وداعيا إلى الله وداعيا إلى وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا ولا تطع الكافرين والمنافقين ودع عنهم وتوكل على الله
وكفى بالله حسيبا. بسم الله